نصيحتي لأئمة المسلمين وعامتهم أن يخافوا الله في الإسلام وأهله، وأن يقوموا بواجبهم في تبليغ هذا الدين وحمايته وحماية حرمات أهله ودعوة الناس للإسلام، فهذا عقد في أعناقهم سيسألون عنه يوم القيامة. قال تعالى: فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. قال تعالى: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. مسؤولون عن هذا، إن قاموا بواجبهم فلهم، وإلا فإن الله غني عنهم. قال تعالى: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسيأتي الله بقوم يحبونه ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله لا يخافون لومة لائم. قال: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. فأذكر الجميع رعاة ورعية بجميع أصنافهم وتخصصاتهم ومسؤولياتهم وكذا وكذا أن يخافوا الله وأن يعلموا أن الله فوقهم. والله الذي لا إله غيره لن يجدوا من الله سترة، والله لن يجدوا ملجأ أو ملاذا يلوذون به، والله لن يستغنوا عن الله لحظة، والله لا حجة لهم عند الله إن كانوا قادرين يعلم الله عنهم القدرة، والله لا حجة لهم، بل حجتهم داحضة عند ربهم. فهذا أمر لا بد أن يفهم، كل يجب عليه أن يفهم. هذه مسؤولية الإسلام مسؤولية جماعية. فإن النبي صلى الله عليه وسلم استخلف الأمة على هذا الدين وقال: بلغوا عني ولو آية. قال: نظر الله امرأ سمع مقالة فوعاها فأداها كما سمعها، فرب مبلغ أوعى من سامع، ورب حامل لفقه غير فقيه، ورب حامل لفقه لمن هو أفقه منه. هذا أمر لا بد من العناية به والاهتمام به، وأن يكون من مسؤوليات الناس وهم الناس من حين يستيقظون آخر الليل وإلى أن يناموا، وأن يسألوا أنفسهم كل يوم ماذا قدموه للإسلام، ماذا قدموه لهذه البشرية الضائعة الهالكة المسكينة، هالكة ومتهالكة، لأنها تسير في ظلمة، في جهل وجهالة وفي أهواء، وتقاد إلى جهنم. هي تقاد إلى جهنم اليوم. فالمسؤولية مسؤولية المسلمين، والعرب على وجه أخص أعظم مسؤولية من المسلمين، من خاصة المسلمين، لأنهم إذا لم يقوموا بهذا الدين فغيرهم أولى أن لا يقوم به. والحكام أولي الأمر من الحكام والعلماء أخص في المسؤولية، وكل على حسب قدرته وإمكاناته، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. فواجب على الجميع أن يتذكروا مسؤوليتهم عن هذا الدين، وأن الله سائلهم في يوم يفر المرء فيه من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. والله لا تغني عنهم ما عندهم من الإمكانات والوسائل وكذا وكذا إذا تركوا هذا الدين وغفلوا عنه وتغافلوا عنه وهم قادرون. والله لا تغني عنهم ولا عذر لهم عند الله جل وعلا. وكل مسؤول، حتى راعي الغنم مسؤول، وحتى عامل النظافة مسؤول، كل مسؤول حسب إمكاناته وقدرته وما عنده من العلم وأهليته في هذا.